السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم غادي نقدم لكم واحد الدواء هو كيتعطى الحالات ديال الكحة، والقليل منكم اللي فايت تجربوا. نهضر لكم اليوم على واحد الدواء بزاف من المتابعين ديال هاد الصفحة كيعرفوه، وهو سيرابيبتاز، مادة سيرابيبتاز. هاد المادة هضرت عليها بزاف ونصحت بها الكثير من الناس، يعني يستعملوها في بعض الأمراض. هاد المادة ديال سيرابيبتاز موجودة في المغرب تحت اسم دازن، واحد الدواء سميتو دازن فيه سيرابيبتاز. شنو كدير هاد سيرابيبتاز؟ هي عبارة عن واحد الأنزيم من الجهاز الهضمي ديال دودة القز. فهاد الأنزيم اللي استخرجوه العلماء وداروا عليه دراسات لقاوه بأنه كيلتهم وكيفرتت يعني جميع دوك الشوائب والترسبات اللي كتسبب جوج حوايج. كتسبب الانتفاخ، هادشي باش كيتعطى في التورمات، في الإصابة يعني في الشوفية، في الكاحل ولا في اليد، أولا في يعني التورم في بعض مناطق الجسم، كيكون داك النسيج منتفخ وكيكون مليء بدوك الشوائب والترسبات وبدوك يعني السوائل اللي شايطه ما خصهاش تبقى في ديك البلاصه، فكيبقى كيمتص داك السائل اللي زايد وكينقي ديك المنطقه من الخلايا والترسبات والالتهابات. والداعي الثاني وهو البلغم اللي كيخنق القصبات الهوائيه وكيسبب الكحه في بعض الامراض. فهذا البلغم اللي كيحس الواحد انه يعني مخنوق بداك التناخم وكيبقى يكح بزاف، فبعيدا عن السيروات وعن الكينات ديال الميكروب وعن الكينات ديال الالتهاب، فممكن انه يستعمل دواء دازن اللي فيه مادة سيرابيبتاز. هذا الدواء كما قلنا غادي يمتص دوك الشوائب ودوك الترسبات ودوك المواد اللي كتخنق مجاري التنفس. فاستشر مع الطبيب ديالك والصيدلي ديالك حول الإمكانية ديال أنك تستعمل دواء دازن المحتوي على مادة سيرابيبتاز. مفيد جدا يعني في تنقية البلغم من مجاري التنفس وتخفيف الكحة. كانت هذه نبذة قصيرة على دواء دازن المحتوي على مادة سيرابيبتاز. سيرابيبتاز المادة العجيبة التي تنتجها دودة القز. نتمنى ان شاء الله تستفيدوا من هذا الفيديو، ونتسناو تعليقاتكم وآرائكم. في حفظ الله، منا ألف سلام.